السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم الفرنسي افيك حياة. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا درس جديد واللي هو لو بلوريال دي نون كومبوزي، وهو لا سويت ديال لا فيديو اللي شفنا من قبل هذه اللي هي لو بلوريال دي نون سامبل. دابا غنشوفوا ان شاء الله الجمع ديال الاسماء المركبه. اذا في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على الاسم المركب ونشوفوا المكونات ديالو عاد باش نحطوا ليه لو بلوريال ديالو بطريقه صحيحه. في البدايه غنشوفوا ان ريغل جينيرال dans les noms composés les verbes adverbes et prépositions ne prend jamais de s. Seuls les noms et les adjectifs sont susceptibles de prendre la marque de pluriel. بمعنى ان الا كان عندنا اسم مركب من لي فيرب اولا لي زاد فيرب اولا لي بريبوزيسيون ما كنديروش نهائيا اس. يعني الا كان عندنا لو مون فيه لو نون كومبوزي فيه فعل اولا ظروف المكان او ظروف الزمان اولا الحروف ما كنديروش ليهم نهائيا لا مارك دو بلوريال. غير الاسماء والصفات بوحدهم هما اللي كنزيدوهم اس اولا كنحطوا لهم لا مارك دو بلوريال على حسب النوعيه ديال الاسم اولا l'adjectif. ودابا غنشوفوا le premier cas nom plus nom. En général chaque nom est au pluriel. بمعنى الا كان عندنا لو نون كومبوزي كيتكون من جوج ديال الاسماء فبصفه عامه كنحطوا لشاك نون لا مارك دو بلوريال، يعني كل واحد من هاد الاسماء كنحط لهم اس. غنشوفوا اكزامبل. عندنا البروميير اكزامبل ان بالي بروس. دونك لاحظوا معايا في البلوريال غتولي دي بالي بروس، حطينا اس pour chaque nom. le deuxième exemple عندنا un chien loup. دونك حطينا في البلوريال غتولي دي chiens loup، حطينا اس pour le chien حطينا اس pour le loup. علاش؟ لانهم بجوج ce sont des noms. un oiseau mouche غتولي في البلوريال دي زوازو موش. لاحظوا معايا هنا في لي زوازو حطيت اكس. علاش؟ لان اوازو من ضمن لا كاتيجوري اللي كتكون في النهايه ديالها ا يو كنزيدها اكس. هادشي شفناه في لا فيديو اللي قبل من هذه في لي نون سامبل. دونك موش غنزيدها غير اس. ودابا غادي نشوفوا دي زيكسيبسيون ديال القاعده. يعني واخا عندي ان نون كومبوزي فيه جوج ديال الاسماء ما كنديرش ليهم اس بجوج بهم. لاحظوا معايا عندي اون اني لوميير في البلوريال غتولي دي زاني لوميير. لاحظوا معايا زدت اس غير في اني بوحدها. لوميير ما زدت ليها والو رغم انها اسم. علاش؟ لان هذه اكسيبسيون. ان شيف دوفر غتولي دي شيف دوفر. لاحظوا معايا زدت اس غير في لو مو شيف. دوفر ما زدت حتى شي حاجه. لا ميم شوز عندي ان تامبر بوست غتولي في البلوريال دي تامبر بوست. دونك زدت اس غير في تامبر. pour le deuxième cas adjectif plus nom. donc en général chaque mot est au pluriel. علاش؟ لان لو نون كومبوزي فيه adjectif plus nom. donc l'adjectif كتخضع للبلوريال كنديروا ليها لا مارك دو بلوريال لانها صفه، والنوم طبيعه الحال حتى هو كنزيدوه اس. دونك غنشوفوا لي زيكزامبل. عندنا ان بو فرير. دونك غتولي عندنا دي بو فرير. لاحظوا معايا زدت لا مارك دو بلوريال في لي دو مو. علاش؟ لان بو سي ان ادجيكتيف، فرير سي ان نون. دوزيام اكزامبل ان كوفر فور. ولات عندنا دي كوفر فور، زدنا اس بجوج بهم. دونك عندنا لو تروازيام اكزامبل عندنا ان رون بوين. دونك غتولي دي رون بوين. علاش؟ لان رون سي ان ادجيكتيف، point c'est un nom. Exception 1. Quand le premier élément se termine par O, il est un variable.
بمعنى الا كان عندنا ان نون كومبوزي فيه واحد الاليمون في النهايه ديالو فيها او، دونك كيبقى ان فاريابل، يعني ما كنبدلوهش وما كنزيدوش عليه لا مارك دو بلوريال. لاحظوا معايا اون اوتو ايكول في البلوريال اوتو ايكول. لاحظوا معايا اوتو بقات كما هي، ما بدلناها ما زدنا عليهاش اس او لا مارك دو بلوريال، ولكن ايكول زدناها اس à la fin parce que c'est un nom. Deuxième exemple, un franco-canadien. لاحظوا معايا في البلوريال غتولي دي فرانكو كنديان. فرانكو بقات فيها او، يعني ما زدناها حتى شي حاجه ما بدلناهاش. كنديان زدناها لا مارك دو بلوريال اللي هي اس à la fin. ان ميكرووند في البلوريال غتولي دي ميكرووند. لاحظوا معايا ميكرو بقات كما هي، اون زدناها اس à la fin. Exception 2. Dans le mot composé avec deux mais, le premier élément reste invariable. بمعنى إلا كان عندنا le nom composé فيه le mot deux mais كنخليوها كما هي، ما كنزيدوهاش لا مارك دو pluriel. لاحظوا معايا في l'exemple une demi-journée. لاحظوا معايا في البلوريال دي demi-journée. لاحظوا معايا دومي بقات كما هي، زدت اس في جورني باسكو ان نون. اون دومي باغيت في البلوريال دي دومي باغيت. دومي ما تبدلاتش، ما زدناهاش لو بلوريال. باغيت زدتها اس à la fin. Exception 3. L'adjectif grand peut prendre au nom la marque du pluriel mais pas celle du féminin. لاحظوا معايا مزيان الصفة grand يعني grand au masculin. هذه إلا كانت عندي في لو نون كومبوزي سوا زدتها اس او لا ما زدتهاش اس، لو نون كومبوزي او بلوريال صحيح، يعني سوا نزيد ليها اس او لا ما نزيدوش ليها، راه عندي لو نون كومبوزي مزيان صحيح، ولكن ما تكونش ديال الفيمينا. اوكي يعني كنهضر على لو غران او ماسكولين. لاحظوا معايا ليكزامبل، هنا حطيت لكم جوج ديال الاختيارات. عندنا دي غران مير، لاحظوا غران سون اس، اولا نحط دي غران مير افيك اس في غران، يعني عندي الاختيار سواء نكتب غران افيك اس ولا سون اس. عطيتكم دوزيام اكزامبل des grands voiles ou des grands voiles. Grand soit S ou le bla S. Ou d'abord, on le troisième cas. Verbe plus nom. Donc, le verbe reste invariable. Traditionnellement, le nom est au singulier ou au pluriel selon le sens. Maintenant, le verbe كيبقى انفاريابل، يعني ما كنزيدش ليه لا مارك دو بلوريال. فين خصنا نردو البال في هذه الحاله؟ في لو نون. علاش؟ لان كاينين دي نون اللي كيبقاو غير في السانغوليي، الا حولتهم للبلوريال كيفقدوا المعنى ديالهم. وكاين العكس، كاينين اسماء اللي خصهم يبقاو غير في البلوريال، الا حولتهم للسانغوليي كيفقدوا كذلك المعنى ديالهم. ولكن من ناحيه لورتوغراف كتبقى صحيحه، هي من ناحيه لورتوغراف كتبقى صحيحه، ولكن من حيث المعنى كيفقدوا المعنى ديالهم الا بدلتهم من البلوريال للسانغوليي ولا العكس. دونك غنشوفوا هاد لو شيما باش نفهموا مزيان. لاحظوا معايا او سانغوليي غنشوفوا دوز اكزامبل. بروميير اكزامبل دي زاباجور. لاحظوا معايا ما زدتهمش اس. دونك ابا ديجا راه ان فيرب، جور هو لو نو ما زدتوش اس. علاش؟ لاني كنهضر على ان سول جور. دونك كار elle tamise لو جور، يعني كنهضر على نهار واحد. نشوفوا ليكزامبل ثاني دي بورت بارول.
دونك ديجا بورت سي ان فيرب دونك ما غاديش نبدلو. بارول كنهضر على كلام واحد دونك car elle porte la parole دونك كنهضر على هضره وحده. نشوفوا دابا ليكزامبل اللي كاينين في البلوريال. دونك عندنا دي بورت سورفييت. لاحظوا معايا ما كنهضرش هنايا على اون سول سورفييت، كنهضر على بزاف ديال لي سورفييت. بورت دو سورفييت دونك خصنا ضروري نديرو اس وما يمكنش نرجعو للسينغوليي. لاحظوا معايا الاكزامبل الثاني دي سي شوفو. لاحظوا معايا سيج ديجا راه فيرب، شوفو زدتها اكس يعني لا مارك دو بلوريال. علاش؟ لان ما نقدرش نقول مجفف شعره واحده، كنقول مجفف الشعر يعني الجمع. pour le quatrième cas verbe plus verbe donc les verbes restent invariables donc ما عمرنا كنزيدو اس لي فيرب دونك ما عمرنا كنزيدوهم لا مارك دو بلوريال. exemple دي savoir vivre دونك لاحظوا معايا savoir c'est un verbe vivre c'est un verbe دونك ما زدناش اس. دي va et vient لاحظوا معايا ما فيهاش اس. دي faire valoir دي laisser passer لاحظوا معايا لي فيرب ما كنزيدهمش اس نهائيا. pour le cinquième cas adjectif plus adjectif alors chaque adjectif est au pluriel بمعنى الا كان عندنا لو نون كومبوزي فيه جوج ديال الصفات دوز adjectifs دونك في لو بلوريال بجوج بهم كنزيدهم اس. par exemple un clair obscur دونك غتولي في لو بلوريال دي clairs obscurs دونك لاحظوا معايا بجوج بهم زدتهم اس على فان لانهم بجوج ce sont des adjectifs. pour l'exemple 2 un sœur muette غتولي دي sœurs muettes بجوج بهم زدتهم اس على فان. un roulis bouli غتولي دي roulis bouli دونك بجوج بهم زدتهم اس على فان. دابا غنشوفوا لو كا adverbe ou préposition plus nom. donc seul le nom se met au pluriel بمعنى الا كان عندنا لو نون كومبوزي كيتكون سوا من adverbe plus nom سوا من préposition plus nom. في هاد الحاله كنعطي لا مارك دو بلوريال غير لو نون فقط. غنشوفوا اكزامبل عندي à côté في لو بلوريال غتولي دي زاكوتي. لاحظوا باني زدت اس غير في لو نون فقط. كذلك في ليكزامبل الثاني اون تيت دونك غتولي عندي دي زون تيت دونك زدت اس غير في لو نون. في ليكزامبل الثالث اون اريير بوتيك غتولي دي زاريير بوتيك. لاحظوا معايا اريير سي ان ادفيرب بوتيك هو لو نون اللي زدتو اس. pour le cas de nom plus préposition plus nom donc seul le premier nom prend la marque du pluriel بمعنى إلا كان عندي le nom composé كيتكون من اسم plus حرف plus اسم آخر donc la marque du pluriel كنعطيها le premier nom يعني الاسم الأول فقط هو اللي كنعطيه la marque du pluriel. غنشوفوا ليكزامبل باش نفهموا مزيان. دونك ان arc-en-ciel غتولي في لو بلوريال دي زارك-en-ciel. لاحظوا معايا لو نون دارك هو بوحدو اللي زدتو اس على فان بوحدو. علاش؟ لانه هو الاسم الاول في لو نون كومبوزي. في دوزيام اكزامبل ان ني دو بول غتولي دي ني دو بول. لاحظوا معايا اس زدتها في الاسم الاول فقط. في ليكزامبل 3 ان شيف دوفر غتولي دي شيف دوفر دونك زدت اس على فان للشيف بوحدها لانها هي الاسم الاول في لو نون كومبوزي. ودابا غنشوفوا دي زيكسيبسيون يعني حالات خاصه ما كيخضعوش للقاعده اللي شفنا. لاحظوا معايا دي بوتوفو دي rez-de-chaussée
دي تيت ا تيت. لاحظوا معايا هاد لي نون كومبوزي فيهم نون بليس بريبوزيسيون بليس نون، ولكن ما درناش اس في البروميير نون. دونك هادو سو سون دي زيكسيبسيون كيتحفظوا هكذا. ودابا غنشوفوا لو 8e كا، phrase lexicalisée. Donc elles sont généralement invariables. بمعنى إلا كان عندنا لو نون كومبوزي على شكل فراز ليكسيكاليزي، يعني جملة ما كتبدلش، يعني كتبقى في هذاك التعبير في هذاك السياق، ما كنبدلو فيها حتى شي حاجه، يعني فين ما قريناها كنلقاوها في نفس الشكل. دونك ما كنبدلوهاش حتى الا كنا غادي نردوها للبلوريال كتبقى انفاريابل. غنشوفوا دي زيكزامبل. عندنا دي فاتونغير، دي سوليليز، دي جو نو سي كوا. وباش نثبتوا المعلومات غادي نخدموا exercice. Donc la question, donnez le pluriel des noms composés proposés. Donc الهدف من هذا l'exercice هو نشوفوا لي نون كومبوزي ونشوفوا مناش كيتكون، عاد نشوف واش غندير اس ولا ما غنديرهاش، يعني لا جيستيفيكاسيون. دونك هنايا عطيتكم 10 ديال لي نون كومبوزي غنقراهم. Un oiseau mouche, une demi-finale, un sous-sol, un rond-point, un pain sans rire, un cache-nez, un gagne-pain, une arrière-pensée, un aide comptable, une eau de vie. ودابا غنشوفوا la correction ديال l'exercice. دونك هنايا في لا بروميير كولون ديال الطابلو حطيت لكم لي مو كومبوزي او سينغولير، وفي دوزيام كولون حطيت لكم لي مو كومبوزي او بلوريال بلس لا جيستيفيكاسيون. دونك عندنا ان اوازو موش في البلوريال غتولي دي زوازو موش. دونك حطيت لا مارك دو بلوريال في لي دو مو. دونك حطيت اكس بالنسبه للنون اوازو، وحطيت اس بالنسبه لادجيكتيف موش. عندنا اون دومي فينال غتولي دي دومي فينال. دونك دومي ديجا هضرنا عليها، دونك دومي ما كتغيرش، دونك ان فاريابل. فينال سي ان نون، دونك غنزيدلو اس. ان سو سول غتولي في البلوريال دي سو سول. دونك سو سي ان ادفيرب، سول ان نون، دونك غنزيد اس في سول. Un rond-point, des ronds-points. Donc rond, c'est un adjectif. Point, c'est un nom. Donc on dit S, بالنسبة le nom, ou S, بالنسبة l'adjectif. Un pain sans rire. Donc le pluriel, des pains sans rire. Donc pain, c'est un verbe. Sans, c'est une préposition. Rire, c'est un autre verbe. دونك هاد لو نون كومبوزي غادي نحتفظوا به كما هو. دونك ما غنزيدوش لا مارك دو بلوريال، علاش؟ لان فيه غير لي فيرب او البريبوزيسيون. ان كاشني غتولي في البلوريال دي كاشني. كاش سي ان فيرب، ني سي ان نو، ولكن كيدخل في لا كاتيجوري ديال لي مو ديال لي نون اللي كتكون في سينغولي عندهم زد في النهايه ديالهم، دونك كنخليوها في البلوريال زد نيت. ان غاني بان غتولي دي غاني بان. لاحظوا معايا غاني سي ان فيرب، بان سي ان نون، ولكن هنا ما زدتوش اس. علاش؟ لان الا زدتو اس غادي يفقد المعنى الصحيح ديالو، دونك غادي نخلوه غير بان سون اس. دونك une arrière-pensée غتولي des arrière-pensées. donc arrière c'est un adverbe، donc ما غنزيد ليه حتى شي حاجه. pensée c'est un nom، غنزيد له s. un cerf-volant donc غتولي des cerfs-volants في البلوريال. donc زدت s pour le nom، volant زدتها s لانها adjectif. une eau de vie
غتولي في البلوريال دي زو دو في. لاحظوا معايا زدت لا مارك دو بلوريال غير في لو بروميير نو. دونك هاد الحاله شفناها ديجا في لو كور. دونك هنايا فاش كتكون عندي ان نو بلس بريبوزيسيون بلس نو كنزيد لا مارك دو بلوريال في لو بروميير نو. ميرسي بور فوتر اتونسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا لو كور 100%. ان شاء الله نتلاقاو في ان نوفيل فيديو مع درس جديد. ميرسي.